مرحبا أعزائي المشاهدين من المحيط إلى الخليج في برنامجكم عرب شو. هذه الحلقة سوف نخصصها لتوطين المغاربة في الصحراء المغربية. دعونا قبل أن نخوض في هذا الموضوع أن نؤكد أن الصحراء مغربية إلى أن يرث الله الأرض وما عليها، وهنا نحدد موقفنا المبدئي في هذه المسألة. وتأتي هذه الحلقة استجابة لبعض الاقتراحات، خصوصا بعد أن قدمت التحول الديموغرافي الذي يحدث الآن داخل بلجيكا وهولندا، وكيف نلاحظ نمو سريع للجالية المغربية في هاتين الدولتين وتعزز نفوذ الدولة المغربية فيهما. كذلك سوف نخصص هذه الحلقة لاستتمام السيادة داخل الصحراء المغربية عبر توطين المغاربة الذين يسكنون في شمال المغرب ويتم نقلهم أو يهاجرون إلى الصحراء المغربية، وهذا سيكون له العديد من التداعيات التي سوف أشرحها. ويمكن أن تكون هذه الحلقة بمثابة مرجع للأجيال القادمة حتى يعلموا ماذا يحدث في أرضهم وماذا يحدث في المملكة المغربية. يجب أن ننطلق من التاريخ، لأن التاريخ يخبرنا أن الدولة المغربية كانت حدودها مترامية الأطراف تصل حتى حدود نهر السنغال جنوبا، وبالتالي الأراضي الطبيعية للمملكة المغربية تشمل كافة أرجاء الصحراء المغربية والتي يطلق عليها البعض الصحراء الغربية، كذلك تشمل موريتانيا وبعض الأراضي من الدول المجاورة الأخرى، ولكن موضوع حلقتنا هو الصحراء المغربية. إذن الصحراء المغربية الشعب الذي يوجد فيها الآن والذي يطلق عليه البعض بالشعب الصحراوي هم في الأصل مغاربة، وكانوا دائما خاضعين إلى التاج البريطاني. وكما سبق تقديم هذه الخريطة لسنة 1881 تبرز الأراضي التي تخضع للدولة أو للمملكة المغربية، ولكن بعد الاستعمار الفرنسي الإسباني المزدوج للمملكة المغربية تغيرت هذه الخريطة، وفقد المغرب 3/4 مساحته، وتفتت وتشتت الشعب المغربي في العديد من الدول الحالية. ومعلومة للتاريخ، فلقد كانت دائما المملكة المغربية عصية على الأوروبيين طوال تاريخها، فيكفي أن نذكر أنه في معركة وادي المخازن التي حدثت قبل 450 سنة والتي سحق فيها الجيش المغربي الجيش البرتغالي، كانت هذه المعركة مثل الرعب لأوروبا، وكان لديها العديد من التداعيات، من أبرزها أن الدولة البرتغالية نفسها لم يعد فيها جيش قادر على الدفاع عنها، وهذا أدى إلى احتلال الدولة البرتغالية من طرف إسبانيا، نظرا لأنه لا يوجد قوة تدافع عن الدولة البرتغالية. وكبد هذا البرتغال حوالي 93 سنة حتى تعيد بناء جيشها من جديد ودولتها من جديد. كذلك أوروبا بأسرها بقيت أكثر من 3 قرون متخوفة من خوض حرب عسكرية مع الدولة المغربية، وهذا نظرا لشدة قوة الجيش المغربي والصورة التي ارتسمت في أذهانهم. لذلك نجد أن فرنسا احتلت تونس، احتلت الجزائر، احتلت العديد من الدول الأخرى، وآخر دولة ذهبوا إليها هي المملكة المغربية. ولم تذهب فرنسا وحدها، بل ذهبت رفقة إسبانيا حتى تركع هذه القوة الإقليمية في ذلك الوقت. وهذا للتاريخ. ونعود إلى موضوع هذه الحلقة. وبعد الاستعمار الأجنبي للمملكة، أو كما يحلو تسميته بعهد الحماية، نجد أن المملكة المغربية خرجت منهكة اقتصاديا، خرجت دولة مقسمة، خرجت قد فقدت أكثر من نصف شعبها وأكثر من 3/4 أراضيها، وهذا كان له العديد من التداعيات. ولكن الدولة المغربية تعيد الآن استرجاع أراضيها وتعيد استعادة شعوبها التي فقدتها، وكذلك تريد أن تقوم بفرض سيطرتها على ما كان لها قديما عبر توطين مغاربة الشمال في جنوبهم. فيمكن لنا الآن التساؤل: منذ متى بدأ هذا التوطين لمغاربة الشمال في الصحراء المغربية؟ وما هو البعد الجيو استراتيجي لهذه العملية؟ وما هي أبرز الدول التي تعتمد نفس الأسلوب المغربي في تعامله مع الصحراء المغربية؟ كل هذا وأكثر سوف أشرحه لكم
بكم بعد هذا الانترو. وأنطلق معكم أعزائي المشاهدين بالإجابة عن أول تساؤلات هذه الحلقة، وهو متى تم توطين المغاربة في الصحراء المغربية؟ الصحراء المغربية أو كما يعرف بالصحراء الغربية كانت مستعمرة إسبانية، وحتى المعلومات والإحصائيات قبل سنة 1975 تاريخ خروج المستعمر الإسباني من هذه المنطقة لم يكن هنالك إحصائيات دقيقة، وكل الإحصائيات التي يتم تداولها قبل تلك السنة دائما معرض للخطأ، خصوصا وأن المستعمر السابق الإسباني قدم في سنة 1970 بعض الإحصائيات ولكن غير دقيقة. وكذلك لا ننسى أنه حدثت هجرة مهمة من هذا الإقليم أثناء فترة الحرب، وأثناء فترة بروز جبهة البوليزاريو وبروز العديد من اللاجئين في الجزائر وفي إسبانيا وفي موريتانيا وفي غيرهم. كذلك الإسبان نفسهم أو المعمرين الذين كانوا في هذه المنطقة رحلوا، وبالتالي كانت الأعداد تقتصر على تقريبا حوالي 100,000 شخص في تلك الفترة. وفي سنة 1975 كان هذا التاريخ تاريخا محوريا في حياة الشعب الصحراوي والمغاربة الذين يطلق عليهم المغاربة الجنوبيون، الذين رأوا أن خروج الاستعمار الإسباني كان بادرة خير من أجل أن يبنوا دولة خاصة بهم. ولكن المملكة المغربية ترى أن هذه المنطقة وهذا الشعب هو أصلا شعب مغربي لعدة اعتبارات، وللمملكة المغربية العديد من الدوافع المقنعة. لذلك قام الملك الحسن الثاني في نفس السنة من القيام بالمسيرة الخضراء، وتبعه أكثر من 350 ألف مغربي جابوا الصحراء المغربية وأرجعوها إلى السيادة للمملكة. وبالتالي كان هذا الحدث فارق في تاريخ المملكة المغربية، وللأمانة فلقد تمكنت الدولة المغربية من فرض سيطرتها على 80% من الصحراء المغربية. ورعت الدولة توطين آلاف المغاربة في جنوبهم، وبالتالي أصبحت المملكة المغربية تبسط نفوذها الديموغرافي والسياسي والجيوستراتيجي على كافة أرجاء المملكة من الكويرة إلى طنجة. وبالتالي نجد أن هذه المعطيات كان لها دور مهم في بداية الهجرة وبداية توطين المغاربة الشماليين. وأعني بالمغاربة الشماليين يعني المغاربة الذين كانوا يسكنون في الشمال، في مثلا مدينة الرباط، مدينة مراكش، مدينة طنجة، أكادير وغيرها من المدن المغربية الأخرى، وهاجروا إلى مدن مثل العيون وما إلى ذلك من الحواضر الرئيسية في الصحراء المغربية. ونمر الآن للإجابة عن التساؤل الثاني في هذه الحلقة، وهو كم عدد المغاربة الحاليين داخل الصحراء المغربية؟ يقدر حسب سنة 2022 عدد المغاربة بحوالي 600 ألف مواطن مغربي، وهنا أقصد دائما المغاربة الذين قدموا من شمال المملكة، فيما يقدر أعداد المغاربة الذين يطلق عليهم المغاربة الصحراويين بحوالي 220 ألف نسمة. وهنا أقصد بالصحراويين نسبة إلى المنطقة التي يعيشون بها، مثل ما نحن نتكلم مثلا في المغرب أو في أي منطقة أخرى على أهل طنجة نقول الطنجاويين، على أهل الصحراء الصحراويين وما إلى ذلك، ولكن في النهاية هم مغاربة، حتى لا يكون هنالك شعارات للتقسيم أو ما إلى ذلك، أو يكون هنالك فهم خاطئ للمفاهيم. وبالتالي نجد أن عدد المغاربة الشماليين تقريبا 3/4 عدد الصحراويين الأصليين أنفسهم، وهذا هو موضوع هذه الحلقة، ودراسة تبعياته هي لب موضوعنا. وهذه الهجرة أو توطين المغاربة في الحقيقة لم تؤثر لا على التركيبة العرقية ولا على التركيبة الدينية في المنطقة، فأغلب الصحراويين أو المغاربة عموما هم مسلمون على مذهب السنة،
ويوجد دائما طائفتين هما العرب الناطقين باللغة العربية نسبة إلى نطقهم وليس إلى عرقهم، وكذلك الأمازيغ الذين يتكلمون بغير اللغة العربية وكذلك نصنفهم حسب طريقة نطقهم. وأغلب المتكلمين في الصحراء المغربية يتكلمون بالعربية مع كذلك بعض اللهجات الأمازيغية الأخرى، ولكن اللغة العربية هي الأكثر انتشارا مثلما كل المناطق المغربية عموما. وبالتالي الهجرة لم تؤثر لا على الدين ولا على اللغة، وهذا ما سوف نقارن به الدول التي تقوم بالتوطين، منها الهند، الصين، تركيا وفرنسا، وهي دول تعتمد على الاستبدال الديموغرافي. وهذه النقطة المهمة سوف أشرحها لكم فيما بعد، ولكن الآن دعونا نتطرق إلى نقطة قانونية حساسة للغاية، وهي كيف تمكنت المملكة المغربية من تجاوز القانون الدولي الذي يقر في المادة 49 من اتفاقية جنيف الرابعة، والتي تجرم تهجير المواطنين والاستبدال الديموغرافي بصفة عامة، سواء داخل إطار الدولة الواحدة أو من دولة إلى أخرى. وبناء على ما سبق ذكره، هل تبقى المغرب مكتوفة الأيدي وترضى بأمر الواقع؟ بطبيعة الحال لا، بل تقدمت وضمت الصحراء المغربية مرة أخرى إليها، ووضعت موقفا استثنائي في العالم عبر تدعيم شراكتها بالولايات المتحدة الأمريكية وربط مصالحها مع الدول الغربية حتى تعترف بمغربية الصحراء. وبالتالي يكون هذا الاعتراف بمثابة قانون جديد يتغلب عن كل المعاهدات والاتفاقيات والقوانين الدولية التي تجرم مثل هذه الأفعال. وبالتالي المملكة المغربية تكتسب مزيدا من النفوذ في هذه الدول وترعى مصالحها القومية الداخلية، وهذا كان له دور مهم في تحقيق السيادة المغربية الكاملة واللا مشروطة على هذه الأراضي. وبالإضافة إلى ما سبق ذكره، يجب أن نشرح حركات الاستبدال الديموغرافي ونقارن أهم الدول التي تعتمد هذا الأسلوب مع المملكة المغربية. فنجد أن الدولة الهندية اليوم تقوم بالاستبدال الديموغرافي داخل الكشمير التي فيها غالبية مسلمة ويتكلمون باللغة المحلية الكشميرية. ولكن الدولة الهندية بعد التقسيم الذي تم بمقتضاه تقسيم كشمير إلى 3 مناطق بين الصين والهند وباكستان، نجد أن الدولة الهندية في الجزء المخصص لها وفي جزء يتبع باكستان تقوم بالاستبدال الديموغرافي عبر طرد السكان الأصليين وجلب مواطنين هندوس، يعني سوف تضرب اللغة وسوف تضرب الدين. اللغة يعني سوف تأتي بمواطنين يتكلمون باللغة الهندية ولا يتكلمون باللغة المحلية الكشميرية، وستأتي بمواطنين لديهم دين هندوسي. وفي هذا الإطار سوف يتم قمع المسلمين حقيقة، وبالتالي سوف تضمن الهند أن كشمير ستكون هندوسية خالصة تابعة للهند مثلها مثل أي مدينة أخرى. ولكن لو بقيت بمقوماتها اللغوية والدينية فإنه في أول فرصة تكون فيها الدولة في حالة ضعف سوف تنفصل كشمير عنها. كذلك نجد نفس المسألة في الصين ومسألة تركستان الشرقية، والتي كذلك تضرب اللغة والدين. فتركستان الشرقية أغلب مواطنيها من المسلمين ويتكلمون باللغات المحلية التركية أو اللغات الوسط آسيوية، ولكن الصين تجلب مواطنيها الذين يعتبرون يعني مواطنين صينيين يتكلمون باللغة الصينية ولا يدينون بالإسلام. كذلك نجد الدولة التركية مثلا حينما ضمت إقليم هاتاي أو محافظة لواء الإسكندرون، والتي كان فيها العرب أغلبية ويتجاوز عددهم 60%، وذلك في سنة 1940. ولكن بعد الغزو التركي لها نجد أن
أغلب المواطنين أصبحوا فيها من الأتراك ويتكلمون باللغة التركية، رغم أن العرب الذين استوطنوا هذه المنطقة لآلاف السنين كانوا أغلبهم من المسلمين والمسيحيين، والدولة التركية ضربت النسيج اللغوي وكذلك أقصت جزء هام من المسيحيين العرب في هذه المنطقة. وبالتالي أعزائي المشاهدين نجد أنه في أغلب الأمثلة التي سبق ذكرها هنالك دائما عنصر اللغة والدين حاضر، ودائما يجب تغييرهم إلى دين ولغة الدولة حتى يضمنوا دائما بقاء هذه المناطق داخل إقليمها. ولكن نجد أن هنالك دول لا تحارب الدين ولكن تحارب اللغة فقط، مثل الدولة الفرنسية والتي ضمت شبه جزيرة كورسيكا بالقوة. وجزيرة كورسيكا هي المنشأ الذي نشأ فيه نابليون بونابرت، والذي أغلبكم يظن أنه فرنسي ولكن هو من شبه جزيرة كورسيكا ويتكلم باللغة الكورسيكية. والدولة الفرنسية الآن تقوم بتشجيع الفرنسيين على التوطن والاستيطان في هذه المناطق، وتلغي كل المعاملات بغير اللغة الفرنسية، وهذا في تعد صريح للثقافة الكورسيكية ولهذه الجزيرة. وارتفعت أعداد الفرنسيين القادمين من الجمهورية الفرنسية في هذه الجزيرة ليرتفع إلى أكثر من نصف سكان الجزيرة، وهنا سوف تفرض فرنسا هويتها اللغوية نظرا لأن كورسيكا مسيحيين كاثوليك مثل أغلب الفرنسيين، وهنا سوف يكون هذا أو هذه المنطقة منطقة فرنسية خالصة، يعني لن تكون هنالك تفرقة بينها وباقي المناطق الأخرى. وهذه الأمثلة تفتح لنا الباب إلى جزء مهم في هذه الحلقة، وهو هل أصابت المملكة المغربية باتباع هذه الخطوات؟ أجل، أنا أقول أنها أصابت باتباع هذا الأسلوب، فالتاريخ دائما يعطينا الحلول. فنجد مثلا أن الأتراك والعثمانيين قبل 1000 سنة دخلوا إلى موسكو واحتلوها وأحرقوها، ولكن لم يكن لديهم نظرة استباقية ولم يوطنوا فيها السكان أو المحاربين الذين حرروا هذه المدينة قبل 1000 سنة، وأعادوا الكرة قبل 500 سنة فقط، وكذلك انتصروا عسكريا ولكن لم يضعوا أسسا لتواجد الأتراك في هذه المنطقة، واحتقروا هذه المدينة لأنها كانت مدينة صغيرة وفيها طقس بارد وما إلى ذلك. ولكن النتيجة أن روسيا بعد 200 أو 300 سنة تسيطر على أغلب الأراضي العثمانية الموجودة في قارة أوروبا وشمال آسيا بأسرها. والآن روسيا وهي سليلة الإمبراطورية الروسية والاتحاد السوفيتي تسيطر على سوريا وتحاصر تركيا من الشمال ومن الجنوب، وتقوم بعمليات في أوكرانيا. أوكرانيا نفسها كانت أرض عثمانية تركية مثلها مثل شرق أوروبا بأسرها. وبالتالي المملكة المغربية إذا لم تقم بالتقدم نحو الجنوب وضم الصحراء المغربية كانت سوف تحاصر من الجنوب، بالإضافة إلى أن لديها عداوة مع الجارة الجزائر سوف تحاصرها من الشرق، وكذلك هي لديها العديد من المشاكل مع الدولة الإسبانية التي تحاصرها من الشمال. وبالتالي ستكون المملكة المغربية مثل الدولة المطوقة، ستكون في فم الكماشة. وبالتالي أحسنت الاختيار وتكسر هذه الكماشة بالتوجه جنوبا، ولما لا يمكن أن نشهد في المستقبل اتفاقية لدمج بين موريتانيا والمملكة المغربية، وتكون المغرب قد استرجعت الجزء الأكبر من أراضيها التاريخية، وتقوم بمعاهدات أكثر توازن مع الدولة الإسبانية، وتسترجع سبتة ومليليا وما إلى ذلك من المناطق المحتلة الأخرى، رغم أن العلاقات الإسبانية المغربية الآن في أزهى فتراتها على المستوى الاقتصادي، ويوجد اعتراف إسباني بمغربية الصحراء. وبناء على ما سبق ذكره المملكة المغربية من خلال هذه الخطوات حققت أمنها القومي الاستراتيجي. فالأمن القومي لا ينطلق من داخل حدودك بل ينطلق من خارج حدودك.
لذلك المملكة المغربية لم تنتظر قدوم الأعداء ومحاربتها داخل دولتها، بل قررت أن تنطلق خارج حدودها وتضم الأراضي التي تعتبرها أراضي مغربية خالصة مثل الصحراء المغربية، وتستتب فيها كل المقومات للأمن والأمان والنجاح الاقتصادي. وهذا ما نجحت فيه المملكة المغربية، وأصبح لديها بعد جغرافي أكثر، امتداد إقليمي أرفع، وبالتالي في حال بروز أو في حال ظهور أي حرب لا قدر الله مستقبلية مع المملكة المغربية، فالمملكة المغربية ستكون في موقف أفضل مما كانت عليه سابقا. وهذه الفلسفة والرؤية الاستراتيجية للمملكة المغربية نجد جذورها داخل الدستور المغربي، فنجده يتكلم عن الحدود الحقة ولا يتكلم عن الحدود القانونية. الحدود القانونية هي الحدود التي توجد داخل الأمم المتحدة والتي نتجت عن الاستعمار، وتعتبر المغرب سوى المنطقة التي تعتبر بالمغرب الأقصى، ولا تضم منطقة الصحراء المغربية وباقي الأراضي الأخرى. وبالتالي المملكة المغربية حينما تعتمد على دستور ينص على الحدود الحقة، والدستور هو أعلى هرم قانوني في الدولة، وكل القوانين مثل المعاهدات والقوانين التي تصدرها المجالس والبرلمانات هي أقل مرتبة من الدستور، لأن الدستور هو في قمة الهرم. وبالتالي نجد أن الحدود الحقة هي الحدود التي تعتبرها المملكة المغربية هي الحدود الفعلية. وهنا يرى أعداء المغرب أن هذا الدستور وهذه الكلمة في حد ذاتها تدل على رؤية توسعية للمملكة المغربية في المنطقة، والمملكة المغربية بطبيعة الحال لا يهمها آراء أعدائها، بل يهمها تحقيق مصالحها ومصلحة شعبها. وبالتالي المملكة المغربية من خلال هذه الأساليب في التوطين الديمغرافي ومفهوم الأمن القومي وغيرها من الملامح القانونية التي سبق ذكرها تسعى جاهدة لتحقيق مصالحها الداخلية ومصلحة الشعب المغربي. وهذا يفتح لنا التساؤل حول معرفة النتائج التي حققتها المملكة المغربية من هذه السياسة ومن هذا التوطين للمغاربة في منطقة الصحراء المغربية. وأول هدف تسعى المملكة المغربية لتحقيقه من خلال هذه العملية هو ضمان السيادة الكاملة على الصحراء المغربية للأبد، وهذا بطريقة قانونية. فكلنا يعرف مبدأ العالمي حق الشعوب في تقرير مصيرها، ففي حال حدوث استفتاء فإن أغلبية الشعب الذي سوف يذهب إلى الاستفتاء سيكون من المغاربة الذين تم جلبهم من الشمال، وسوف يصوتون بدرجة كبيرة إلى البقاء في الدولة المغربية، بالإضافة إلى أنه يوجد جزء مهم من الصحراويين أنفسهم يريدون أن يبقوا ضمن التاج المغربي. وهنا من الناحية القانونية نجد أن هذه العملية مهمة جدا جدا من أجل بقاء هذه المنطقة تابعة للدولة المغربية. وأعلم عزيزي المشاهد أنه لا يوجد دائما حلول قانونية فقط، بل نجد حتى حلول عسكرية يمكن أن تقلب موازين القوى أو تفرض سياسة أمر الواقع أو ما إلى ذلك. ولكن وجود مغاربة شرفاء مدعومون من الحكومة المغربية مرفوقون بالجيش المغربي سوف يكونون مثل الدروع البشرية في وجه أي تنظيم أو جهة تريد زعزعة الاستقرار مثل جبهة البوليزاريو أو ما إلى ذلك، أو حتى دولة معادية. فإن وجود سكان يعادون الدول التي أو التنظيمات التي سوف تقوم بالاعتداء على هذه المنطقة، فإن هذا يضمن قدرا كبيرا من السيادة ويرهب أعداء المغرب، وهذا سوف يساهم في دراسة أي هجوم مسلح في المستقبل، نظرا لأن هذه المنطقة سوف تكون منطقة مغربية مثلها مثل أي منطقة في الشمال، ولن تكون بمنطقة معزولة ولن تكون بمنطقة أقل في التنمية. وبالتالي نحن نتكلم عن حلول قانونية وحلول عسكرية لتثبيت ولاء وتثبيت هذه المنطقة ضمن التاج المغربي. والدولة المغربية نفسها تقوم بضخ مليارات الدولارات في البنية التحتية
من أجل أن يستفاد من كل المقومات الاقتصادية لهذه المنطقة، ومن أجل تقليل البطالة والنهوض بهذه المنطقة شأنها شأن باقي مناطق المملكة المغربية. أرجو أن أكون قد وفقت في شرح كل هذه المعلومات وأهمية النمو الديمغرافي والاستبدال الديمغرافي، رغم أنني كما ذكرت في أول الحلقة الصحراويين أنفسهم مغاربة تاريخيين. أرجو أن أكون قد وفقت في نقل المعلومة مرة أخرى. لا تنسوا أعزائي المشاهدين الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس حتى يأتيكم كل ما هو جديد. وما دمتم قد أكملتم الحلقة إلى هذا المستوى فأدعوكم إلى الإعجاب بهذه الحلقة ومشاركتها مع أصدقائكم. وموعدنا كل يوم خميس على الساعة 5 بعد الزوال بتوقيت الرباط. أرجو أن تكونوا في الموعد وأراكم في الحلقة القادمة.